الفلسطينية ما قدرت تضحك عليها، وعند التونسية ضحكت عليها، او بالاحرى عملت مو ضحكت عليها، عملت علاقة معها، عملت علاقة، هي عارفه، هي مستفادة بالاخير. يعني علاقتك معها كانت. شوف انت راح تدخلني مشاكل هلا. لا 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 لا، عم يفكروني انه انا عم بتهجم. لا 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 ابدا ابدا. لا لا، من ضحكتك على فكرة تحياتي لها منك هجومي ابدا، من ضحكتك وبراءتك مبين انه انت عم تحكي لي بقلبك صراحة. ركز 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 ركز، لنتطرق لموضوع بما انك انت اللي جبته، برجع بعيد، انا ما عم بتهجم. لا لا، تحياتي لنورس، اول مرة اذكر. نورس استفادت اكثر بنت، اسرع بنت انشهرت بالتاريخ، من zero لمليون ب10 ايام. عرفت علي؟ ب10 ايام. فركز، انا لما دخلت حياتها اعتبر انه انا مثلا، انت عم تقول انه انا ضحكت عليها، okay، بس انا وصلتها لمرحلة ان هي بدها اياها تساوي، مو انا وصلتها. طبعا بفضل الله ثم فضل وائل، يعني انت كنت السبب من الاسباب. كنت السبب يعني. وليس انه انا اللي حطيتها، بالعكس هي البنت ناجحة، هي كشخصيا حلو. شخصيتها هي اللي طلعتها، واحد يعترف بهذا الشيء. بس كنت مثل ما بتقول سبب. سبب. okay، يعني هي بتعتبر هي استفادت من وراك. استفادت اكيد، يعني هذا الشيء يعني ما بده اثنين يحكوا فيه، استفادت. شهرة نورس تعود لوائل يعني. بفضل الله. بفضل الله ثم وائل.